وقديم. لماذا؟ لأننا شاهدناه قبل العرب وقبل في التاريخ الأدب عند اليونان وعند اللاتين وعند غيره. إذن هو الفخر. والإنسان حينما يفتخر تارة بنفسه فإن النفس المادحة في غالب الأحيان تخرج عن إطارها العادي وتتسع إلى من؟ تتسع إلى الأهل أو للأصل أو إلى ميادين أخرى. إذن وهنا الأمير عبد القادر افتخر بأصله وبنفسه وبأعماله وبقومه أيضا، فهو يقول لنا، لم يقل لي ولكن يقول لنا، أي نحن الذين ننتسب لهذه السلالة. إذن الفخر من أين نبع في نظركم أيها الطلبة؟ من أين نبع هذا الفخر؟ أولا نبع من الميدان، ميدان الحماسة، ميدان المعركة، زيادة عن تأثر الشاعر بالملاحم التي تعلمها أو قرأها ودرسها في الأدب العربي. هذا من جهة. من جهة أخرى فهو آت من قريحته أو ثانيا ومن موهبته ثانيا، لأنه كان موهوبا بقول الشعر. ثم الآن إذا كان هذا الفخر فن قديم، ونحن نعلم أن الفخر هو أدل الفنون الأدبية على التعبير عن فطرة الإنسان والتوضيح عن مكنونها وإيضاح مدلولها. إذن هل جدد الأمير عبد القادر في الفخر؟ لم يجدد شيئا، وإنما نعم لم يجدد، ولكن لم يكن من هؤلاء المقلدين، لم يقلد تقليدا أعمى، بل شخصيته تظهر واضحة من خلال القصيدة. نعم حاكى كثيرا من الشعراء، حاكى عنترة بن شداد في مدح نفسه حينما يقول عنترة بن شداد: هلا سألت الخيل يا ابنة مالك إن كنت جاهلة بما لم تعلمي. كذلك الأمير عبد القادر يقول: سلي الفرنسيس، بسلي يخبركم في شطر من أشطاريته يخاطب زوجته ويقول: اسألي الفرنسيس عن الأعمال التي قمت بها. كما قلد المعري مثلا في كلمة استعمال السماك، حينما يقول المعري: على أنني بين السماكين نازل. كما قلد المتنبي. إذن فنجد في شعره تقليدات عديدة، وهذا طبعا لماذا؟ لأن الشاعر انطبع بهذا الأدب وبالشعراء الفحول القدماء. الآن في الأفكار، إذا استطعنا أن نقول فالأفكار هذه القصيدة تتضمن أفكار. أولا الأفكار، العفو، نستطيع أن نقول الأفكار، نستطيع أن نجد هنا ثلاثة أفكار، نستطيع أن نجد ثلاثة أفكار. الفكرة الأولى هي اعتزاز الشاعر بأصله. بأصله. الفكرة الثانية هي اعتزاز الشاعر أو افتخاره بماذا؟ بأعماله. الفكرة الثالثة وهي موجودة في البيت الأخير لأنها مقتطفات فقط من هذه القصيدة، هي البرهنة عن صحة أقواله. هذه الأفكار
جاءت تارة متسلسلة وتارة غير متسلسلة، لكن الشيء الذي يهمنا هو أن الشاعر أراد أن يبرهن، أن يأخذ موقف دفاع للدفاع عن مبادئه وعن أصالته وعن وطنه وعن دينه. الآن ما هو الأسلوب الذي استعمله؟ أولا من ناحية الألفاظ، الأسلوب اللفظي، استعمل عبارات سهلة، ألفاظ منتقات لطيفة، وإن كانت تظهر جامدة، وإن كانت في بعض الأحيان فهي قوية موحية. من جهة أخرى من ناحية الأساليب استعمل الأسلوب الخبري في أغلبه. لماذا؟ لأنه ينطبق على طبيعة الموضوع. لماذا؟ لأن الشاعر يسرد فضائله وصفاته إلى غير ذلك. إذن فهذا النوع من الأسلوب ينطبق على الموضوع. إلا في بعض الأحيان استعمل بعض الأساليب الإنشائية، مثل سلوا، معناها في القصيدة موجودة في القصيدة، يقول سلوا تخبركم عن فرنسا. هنا استعمل الأمر. لماذا استعمل الأمر؟ لأنه للالتماس، يلتمس منا أن نبحث عن الحقيقة بوجود هذه الحقيقة عند العدو. من الناحية البلاغية لم يستعمل النواحي البلاغية، لم يستعمل كثيرا هم النواحي البلاغية، ولكن ثم استعمل بعض الاستعارات، منها استعارة مكنية، يقول ركبنا للمكارم كل هول، ثم يقول وخذنا أبحرا ولها زجال، هنا استعارة تصريحية. الآن بعد هذا الناحية المحسنات البديعية قليلة هم، ولهذا في القصيدة جاءت بعيدة عن سمات القصائد التي شاهدناها في عصر الضعف، بعيدة عن التقليد، هذا التقليد الأعمى، عن هذه الألفاظ المصطنعة التي يستعملها الشعراء على حساب المعنى، لكن جاءت الأفكار جاءت سطحية، لم يكن فيها ثم عمق. الآن من ناحية إذن خلاصة القول أن هذه القصيدة هي نموذج من نماذج الشعر الإرهاص الذي بدأ به الأمير عبد القادر، والتي هي صورة حية على مستوى الأدب والشعر في ذلك الوقت، وهي قاعدة انطلاق لنهوض النهضة الأدبية الحديثة. وهكذا ننهي حصة اليوم إخواني الطلبة، مع أمل اللقاء بكم في درسنا المقبل، والسلام عليكم ورحمة الله.